بالفيديو الماضي ودعنا مدينة موستار واتجهنا لمدينة يايتسه اللي وصلناها أخيرا بالليل بعد 3 ساعات متواصلة بالسيارة. بهذا الفيديو رح تشوفوا معنا أجمل بحيرات البوسنة والهرسك، بحيرة بيليفسكو. يوم جديد برحلتنا، وهاليوم مميز لأنه حجزنا كوخ خاص على ضفة أجمل بحيرة بنشوفها، بحيرة بليسكو. بالبداية خلينا ناخدكم جولة سريعة بالبيت. هاي هي البرندة اللي بتطلع على البحيرة مباشرة. لجوا بنلاقي صالون واسع فيه fireplace وتلفزيون، بجانبه مباشرة المطبخ وحمام ضيوف. بالطابق الثاني في عنا غرفتين نوم وحمام، وحدة فيها 4 تخوت وإلها بلكونة خاصة، والماستر فيها تخت كبير وتختين طوابق وكمان إلها بلكونة. هذا الكوخ حجز لنا إياه مالك، وكمان بقدر الواحد يعمل حجز عن طريق موقع booking.com. طبعا أحسن طريقة لنبلش يومنا هو بقعدة رايقة قدام البحيرة. طبعا اليوم المفروض نصحى الساعة 7، على أساس إنه نصحى الساعة 7 ونقضي نهار من الصبح، بس الطريق من كتر ما هي طويلة ومليانة منحدرات فعليا ما راح تقدروا تصحوا بكير. يعني اللي بده يحجز هون بدكم at least تحجزوا هون يوم بس هيك تعوضوا فيه الراحة، وثاني يوم وثالث يوم تنبسطوا. تحسوا اللقطات في البوسنة مصلحجية. لا والله اذكياء. يعني بالمطعم لما كنا نروح على مطعم يكون عليه هيك view على النهر، كانوا يقربوا على الطاولات اللي فيها عليها اكل عشان يرموا لهم اكل. بتحسوا جد انهم اذكياء. الجو بجنن. Yes. تغرب الشمس تقريبا الساعة 8:30، فالساعة هلا 1. إذا فطرنا هلا ورحنا نتغدى على 7:30 بكون ممتاز. إنه يعني الواحد بده 5 ساعات 6 ساعات يرجع يجوع. تعالوا طب بجوع كل ساعتين. والله شفته ولا شفته نهائيا. رضوان الجمني وقال لي تعالي افرجيكي في هون جبنه كيف. بقول له طب مش شايف هذا الكلب اللي هون؟ طلع مين مزعلك؟ بس قول لي مين مزعلك انت حبيبي. بس دلني على اللي مزعلك انت بس. يبا يا رضوان، يعني ممكن يربي كلب ويتخلى عني عادي. 1 2. أول مرة أشوف كلب باكل شوكولاتة. ومخلص صديقنا صديق الحيوان، بحبه يحيطنا بالعطف والحنان. حياتنا معه حكاية مثيرة جميلة. 2 hours later. والله لا أشرب، والله لا أشرب. كمان كمان. حاضر يا عيوني حاضر. يلا روح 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 نصاحبك. يوم جديد، اليوم تجربة جديدة، بدنا نروح rafting. يا سلام الجو رهيب. Bye بيت. Are you ready? Okay 1 2. طبعا ديما مصرة انها ما نطلع غير وهي مفضية كل المي اللي في القارب، وعلى هذا الحكي احنا لبكره بدنا نطلع ان شاء الله. يعني بضل مبلزك هيك شو اعمل؟ ايوه ايوه اقل من مهلك. حد بده باقي يا جماعة؟ خلي رضوان يسوق. حد بده باقي يا جماعة؟ حد بده باقي يا جماعة؟ صويلح شب؟ حضل باقي قاعد والله الصبية يا شب. قم يا خالد، تفضل من تفضل. يعني صوتك background مناسب جدا. صلاح توكل على الله بصلاح، كل شيء okay. يعني خلينا نكون صريحين، هاي من احلى المناطق اللي لغاية اليوم وصلنا. طبعا فعليا فيش حدا، اتوقع ما في غيرنا ديما. الوضع حاليا انه ديما بترتاح ورضوان بجدف. مجنون اللي بيسبح بهاي ال lake، كتير باردة. سبحان الله. ولو هلا قدر بكون عندهم خبز. تعالي يا بطة، تراي جريئة كتير. ايش يا بطة؟ ايش يا بطة؟ نروح كمان على البيت. راجعين على شقتنا عشان نعمل قهوة ونشوف الغروب هون. بسبوس. طبعا عملنا قهوة بالبكرش، نشرب قهوة بنص البحيرة قبل ما يخلص الغروب. وهي جبنا الشوكولاتة والتاني. هذا صاحبك بيعرفك، بيعرفك منيح. والله ممكن يجوا هون قريب عليهم. لا بيجوا عنا. هاي هذا cute، طلع كيف شعره. رضوان هلا حيمشي معك، هيا بنلحقك. والله برد صارت الدنيا، بدنا ناخذ معنا الأردن شكلنا. اوف وصلنا أخيرا. okay احنا طالعين، هذا هو الكوخ تاعنا، رايحين على مطعم. صراحة جوعانين كتير، الساعة 9:15. خلصنا قهوتنا وكل شيء تمام، وبعيد عنا ال restaurant 10 دقايق. فعليا ما حسينا بالوقت، عن جد عن جد كثير حزين انا انه بكره رح نروح. يعني في اماكن جد بتعز علينا. مفروض انه check out بكره الساعة 12. okay هذا هو المطعم. هاي طريقة تانية للكباب برضو، و french fries. الصراحة بنحب ال french fries اللي بيعملوه البصنيين. رايحين بشغلة مهمة، لقينا bad reviews انه دائما الاكل بتاخر، انه الاكل مش زاكي، بس احنا قلنا نحكم، خلينا نيجي. بتعرف قديش اخذ الاكل؟ 10 دقايق، ما طولوا. تقديم الاكل كان رهيب، يعني كانت هاي fine هيك مع هاي هيك، كان ممتاز جدا، بس ضل ندوق. كمان في كتير ناس كانت تحكي انه ال staff rude نوعا ما rude، بس احنا شفنا لا، ما شفنا هذا الاشي. شغله ثانية، مش كل المطاعم بتقدم هاي الاكلة نفس الطريقة. في ناس بيعملوها على شكل قرص، في ناس بيعملوها على شكل اصابع، وفي ناس بيعملوا البصل مفروم. هدول اعطونا البصله لا نصين. مدام thank you thank you thank you. بعطيه overall 3.7 overall، لانه الاكل كان سريع كمان صراحة، واللحمة زاكية، بس المشكلة بالصوص والبصل. اوه جت عليها اجر. عشان بس خلص شو اسمها تتمضمض. Bye good night، بشوفك بكره. bye اصدقائي. For the waterfall. احكيها بالعربي. هاي التيكتات تبعوتنا لل waterfall. رح تكونوا حاسين انه المي عم توصلكم من اول ما تقربوا على الشلال. اعطيني شامبو. تعالوا لك انا ابو تعالوا لك. شلف شلف شلف، لقطت رضوان، لقطت رضوان، شلف شلف من هون من هون من هون، go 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 go. ايه يسعد الله فرصة. ايه ايه.